السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ ان شاء الله بالف خير. وياكم الاستاذ عباس علي الغالبي. طلاب، ان شاء الله بهذا الفيديو راح نتكلم عن العطلة الرسمية ليوم غد الخميس بسبب الامطار. اكثر الطلاب جاي يسألون عن العطلة الرسمية المؤكدة 100%. ما عليكم بالقنوات اللي ينزل باكر عطلة واخبار كاذبة، فاني قناتي انزل لكم الخبر المؤكد اللي اتاكد من عنده 100%، يلا انزله. تمام طلابنا، هسه لغاية الان عندك محافظة بابل عطلت الدوام الرسمي اليوم غد الخميس، وعندك محافظة الديوانية ايضا عطلت الدوام الرسمي اليوم غد الخميس بسبب الامطار. عندك باقي القنوات، اذا المحافظات، اذا تريد تعرف قناتك، عفوا، المحافظة عطلت لو ما عطلت، انزل باول تعليق هسه بالتعليقات، اول تعليق تلقى القناة، اشترك بيها حتى تعرف محافظتك عطلت لو لا. تمام طلاب، اي محافظة مطرت بها اليوم احتمال من الممكن انه يوم غدا الخميس ينطون عطلة، فاي محافظة باكر تعطل انا راح انزلها لكم اول باول على هاي قناتي. ما عليك باللي يقول الانبار، اللي يقول بغداد، اللي يقول، ما عليك بيه. ادخل على قناتي، اشترك بيها، من انزل لك معناتها العطلة مؤكدة 100%. وصلنا لنهاية الفيديو، في امان الله وحفظه، اشوفكم على قناتي مال تليجرام.